متابعينا الكرام، دلوقتي في محافظة المنيا تحديدا في سوق الخضار القديم، ومعلمين الخضار بيودعوا السوق خلاص، آخر لحظات لتوديع السوق. سوق الخضار في المنيا منذ الصباح الباكر سيتم بدء السوق وبدء العمل في السوق الجديد في قرية مجوسة التابعة لمركز المنيا. هنتابع دلوقتي ونعرف تفاصيل نقل السوق. سيادة النائب اتعرف بحضرتك وخلينا نعرف تفاصيل اكتر عن نقل السوق النهارده. النائب علي بدوي، عضو مجلس النواب عن محافظة المنيا. واحنا النهارده كان في ميعاد محدد لنقل السوق، وفعلا اخلي السوق. شايفين السوق جابوا عليه وطيئة زي ما بيقولوا. ما هو خلاص كل التجار استلموا محلاتهم هناك ومضوا عقودهم، وهم في انبساط تام وسعداء ان هم نقلوا حاجة نظيفة وحاجة موقع جميل. يعني كله كان منتظر الخطوة دي اللي هي كانت من 2009، بدأ تنفيذها دلوقتي حالا، والحمد لله التجار هناك البضاعة برضه التجار فرحانين ان هم راحوا السوق طبعا يعني اكيد. مكان احسن من هنا بكتير. مكان انت حضرتك لما تشوفه برضو مختلف تماما. يمكن يعني احنا كان مشكله المعلمين هنا في الاول كانوا بيتكلموا ان هم كانوا متخوفين ان هم ما ياخدوش مكان، ما يلاقوش اماكن. لا، ده في اماكن ولسه في اماكن تاني فاضيه. يعني كلهم يعني كله خد. ده في ناس خدت محلين وثلاثه واربعه، اللي المحلات فاضيه كتيره، لان السوق على مساحه كبيره جدا. يعني فالحمد لله كفى التجار، ولسه في اماكن تانية فاضيه كتيره. فان شاء الله يعني هياخدوها قريب. برضو اي حد يتقدم هياخد الحاجه دي ان شاء الله. بشكرك شكرا جزيلا. شكر لله. واحنا بنشكر السيد المحافظ على المجهود دوت، ان هو بدأ في يعني تنفيذه في خلال شهرين، مع ان دوت السوق الحضاري جاهز من 2009 حتى الآن. لكن هو لما جه صراحة، لأنه هو نازل مشارك مع المواطن كل يوم صباحا في كل مركز. كلمة للسيد اللواء عماد الكدواني محافظ المنيا، ماذا تقول له؟ أقول له سير على بركة الله، وإحنا كلنا وراك وفي ظهرك، وأهل المنيا مبسوطين بيك وبيدعوا لك إن أنت بتستجيب لكل الناس وللمواطن الفقير قبل الغني، وإنك كلمتك واحدة وبتنفذ فعلا اللي بتقوله، مش مجرد تصاريح ولا شو إعلامي فقط. لا، ما فيش حاجة من الكلام ده. ده فعلا على أرض الواقع، كله شايف، كله شاهد، والكل مبسوط. شعب المنيا بيه بيقولوا إن ربنا كرمنا بمحافظ بدأت المنيا تاخد حقها. بشكرك شكرا جزيلا سيادة النائب علي بدوي، عضو مجلس النواب لدائرة بندر ومركز المنيا والمنيا الجديدة. يعني رصدنا لحضراتكم الآن هذا المشهد. يعني معلم خضر، يعني تحب تقول ايه بالمناسبة دي النهاردة، وشايف الموضوع النهاردة ده ازاي؟ والله موضوع النهارده موضوع خير. السوق الحضري الجديد حاجة محترمة، حاجة يعني توترت في البلد، يعني حاجة نظيفة. هو برضه احنا كقطاعي بيقول لنا نعمل لكم سوق حضري برضه، ويعمل لنا نظام بواكي. القطاع غير الجملة معاك؟ ده احنا قطاعي غير الجملة. الجملة اتنقلت السوق الحضري الجديد ده مجوسة، انما احنا هنا في حوالي 2000 بياع قطاعي مرمين في الشارع، لسه ما عرفناش مصيرهم ايه. عيد الحته دي تاني. في اكتر من معلش عايزك ترد على في اكتر من 2000 بياع ملقعين في الشارع، ستات وبنات. انا شايف برضه ست طالعه عايزين رد ايه على الكلام ده مع الناس؟ على بيه خليك معايا يعني في برضه في ناس هنا سعادتك يعني من 70 سنه و60 سنه و50 سنه عايشين في الارض. بتاعت شكاره وعدايه. ده تاخد توك توك مثلا تروح السوق الجديد عشان ترجع، هتدفع للتوك توك ايه مثلا، ولا تكسب ايه مثلا سعادتك؟ انا ارد على الكلام اللي بيقوله ان في 2000 واحد. سعادتك لا، في مكان ليهم تاني مجهزه وبيتجهز حاليا، اللي هو يعني بينه وبين السوق القديم حوالي 300 متر. تمام سعادتك. واللي هو هيتعمل لهم لبتوع القطاع اللي هم لا مش هنا هيتم تطويره على احدث مستوى. لا، ده هو هيلم التجار. يعني شايف ست طلعت تبكي ليه؟ الست دي بتبكي، هي خدت مكان. لا، خدت مكان في السوق.
كلمة المحافظ سيادة المحافظ على شقة عشان بتبيت هنا في الشارع. ما قال لها اديها شقه، ما حدش عطوه. لا هيديها شقه في المساكن، في المساكن. هو لما يديك شقه اديها لك دلوقتي ولا لازم لها اجراءات؟ ليها اجراءات الشقه. كان في الجمعية كانت تستلم معاهم ما استلمتش. طب ما اللي كانوا موجودين في الجمعيه استلموا الشقق. طيب ما انت عارف ان استلموا. ما هي في برضه فحص لكل الناس، مش اي حد هيقول انا عايز شقه يديله شقه، عاملين ان هي بايته في الشارع. لان دي الشقق للمواطنين ماشي ان شاء الله يدرسوا حالتها ويدوها شقه. طيب اذا هنا مشكله اللي هم تجار القطاع دول مشكلتهم محلوله؟ محلوله يا باشا، محلوله برضه، محلوله مشكلتهم منتهيه. في سوق هناك بيتجهز ليهم، هيتجهز ليهم وهينقلهم فيه، وفي اجتماع معاهم يوم الخميس في المحافظه مع السيد المحافظ لبيع التجزئه، بحيث ان يعرضوا مشاكلهم والمشاكل بتاعتهم ان شاء الله تتحل باذن الله تعالى بعد الظهر.